النهارده ان شاء الله هنعمل الحلوى التركيه المشهوره المنتشره الايام دي كتير قوي قوي. اسمها كازان دي بي. هنعملها النهارده بطريقه سهله جدا ومبسطه، وكمان كل المقادير موجوده عندك في البيت. قبل ما نبدا الفيديو، لو عجبكم اعملوا لايك، ولو مش مشتركين في قناتي شرفوني باشتراككم فيها. ونبدا ونقول بسم الله. اول حاجه كده هجيب كزرولة، احط فيها 3 كوبايات من الحليب، وزنهم 750 جرام. ده حليب جاموسي بخيره، مش الحليب اللي هو المبستر. بعد كده هضيف 2 معلقة كبيرة من الدقيق، وكمان 3 معالق كبيرة من النشا، معلقتين من اللبن البودرة، ده اختياري، معلقة كبيرة من السمنة أو مكعب من كبير من الزبدة، وهحط 3 أكياس من الفانيليا وزنهم 3 جرام. هقلب بقى الخليط كله على البارد. وكمان ضفت معايا هنا، معلش عشان اتحذفت من الفيديو، ضفت صفار بيضة. وهقلب كله الحليب الأول بالمقادير كلها على البارد، وبعد كده هرفعها على النار. هقلب بقى كده تقليب مستمر لحد ما القوام يبقى يتقل زي ما انتوا شايفينه. بعد كده بقى هنجيب طاسة على النار، معلش المقطع ده بس اتحذف مني. هجيب طاسة على النار مقاس 32، وهحط فيها 4 معالق كبيرة من السكر، وهكرمل السكر على النار. يعني هنهدي النار خالص كده على الطاسة لحد ما السكر كده لونه يغير من الأطراف، ويبتدي يتكرمل لوحده من دون تقليب. بعد كده بقى ما يتكرمل، هنضيف الخليط اللي انا عملته كله على طول، وهنوزعه كده في الطاسة عشان يبقى بشكل متساوي. وبعد كده بقى هنهدي النار خالص. هو ده اللي احنا عايزينه، وهو ده المطلوب. هنسيبه كده يبقبق كده شوية قدامنا. يعني هنسيب الخليط على النار حوالي 5 دقايق مثلا على النار. ونحاول بقى نحرك الصينية كده شمال ويمين، عشان الصينية طبعا دي حجمها كبير، عشان اللون كله يبقى موحد من تحت ولونها كلها تبقى واحد. بس كده. بعد بقى ما اخلصها وارفعها من على النار، هسيبها تبرد شويه وتهدى خالص. بعد كده بقى ادخلها التلاجة حوالي 3 ساعات، لان انا طبعا بعد ما بردت حاططها في التلاجة بس حوالي نص ساعه. فتلاقوها ان هي يعني ايه، مش متماسكه شويه، عشان ما سبتهاش في التلاجة فتره. فانتوا سبتوها 3 ساعات هتلاقوها متماسكه، وهتعرفوا انكم تطلعوها خرط، يعني تبقى حلوه قوي. بعد كده بقى هنقطعها كده شرايح زي ما انتم شايفينها بالسكينه كده، وهنطلعها وهنلفها كده باي حاجه كده عندنا، اسباتيولا، هنلفها بالطريقه دي. وبعد كده بقى نزينها باي حاجه عندنا بقى، فول سوداني، اي حاجه عندنا مش مشكله. ممكن ناكلها ساده خالص. هي اصلا في كلتا الحالتين طعمها جميل جدا، وكرمله السكر على الوش كده مديها طعم جميل جدا. جربوها هتعجبكم جدا جدا. يا ريت فيديو النهارده يكون عجبكم. لو عجبكم بقى الفيديو ما تنسوش اللايك والشير، تصلوا على النبي في الكومنتات. اشوفكم على خير قريب ان شاء الله في فيديو جديد. بحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمه الله.